تخيل روحك في salon de coiffure pour hommes وين تدخل وتصيب كلش عادي، ولكن وفي لحظة le coiffeur اللي يكون يغسل لك في شعرك يتحول ويولي coiffeuse. واش حتكون ردة فعلك؟ هذا واش حنشوفو دركا. له شعره، له ال produit هذاك هو كل شيء. ايا سفيان، اخرج وخلي سيليا هي اللي تعرف خدمتها. راه كيفاش حاب تصبغ شعرك؟ اه. كيفاش حاب تصبغ شعرك؟ انا مش عارف شنو. واش تدير؟ شوف، غسلت لك دوكا produit تاع 5000 دينار تاع صبيغه، تما لازم تريح به 5 minutes à peu près، 5 minutes، le temps يدير l'effet تاعو هذيك تاع الصبيغه. نعاود نشللك. انت واش راك حاب تصبغ شعرك؟ ما حاب تصبغ شعرك؟ معايا واحد هنا وراه. شكون هذا؟ شكون هنا؟ comme les clientes كاين ان. ها. جيب لك الماء تشرب. اه، ما كان اه normal. قهوة. شوف واش تقدر كاع دير. عطيني. تقدر تصبغ شعرك، nettoyage de peau، تسقم حواجبك، truc comme ça، كي تخرج ما تعقلش روحك. واش رايك؟ استغفر الله. مازال ما خيرتش. لا لا. خير، خذ راحتك، بالعقل بالعقل. شوف، انا à peu près واش راني نشوف فيك يوالمك الغوج. شنو ال rouge؟ la couleur rouge في شعرك تخرج فيك top. لا لا. لون شعري شباب هكا. زيد طيح، contraire يطيح عليك اكثر الغوج. اه normal، simple simple. كيفاش؟ simple. simple. اما لا، لازم تريح maximum. دوكا قعد واحد 3 minutes parce que غسلت لك بهاد le produit تاع صبيغه تاع toujours. مش حنصبغ بصح انا. بصح لا غالب، le produit هذا واش يقول؟ يدير لنا عندي tour، انا برك tour. شنو ال tour؟ تحب دير les extensions، طول شعرك؟ لا، ما ندورش. انا ما طولوش، مادامك في صالون تاع نساء تقدر دير كلش. تحب نلقط لك خويا؟ ها. نلقط لك حوايجك. لا لا، خير طفيت حوايج. خرجوا عليك. alors شوف، قعدت une minute، le temps نشلل لك parce que كون تريح بزاف ال produit هذا كابا يطيح شعرك. والله؟ اه، هاي نشلل لك، ريح كمان. ما حبش يصبغ، بصح درت له toujours le produit قبل ما تخرج تخلص 500 الف قسمه خصت لك باه. 100000؟ اه. ولي مش غير كمل معاكم خدام. اه ولا لا، هيا دار لك. والله ما qualité عندي. الله يجازيك يا اخي، الله يسلمك يا اخي والدي، الله يسلمك. السلام عليكم. اسمع هلال، اسمع هلال. victime تاعنا ما فهم فيها والو، وعلى هذا حب يعاود يغسل شعره باش يتحقق من روحه. نلعب نص الشعر، نلعب نص الشعر. عينيك ممكن نحطها فوق. لا لا. هاو ما حبيتي لا تحطوا، معليش. ها هاو واقع عينيك ما يحرقوا ولا قلت تغسل. لا لا.